يا مرحبا، أهلا وسهلا فيكم من سوريا، من أرض الخيرات. بس لمحلات دار الكرم بدبي، بفرعينا الشارقة دبي. قرب لعندي شوف شو جايب لك اليوم معي من سوريا. جايب لك العكوب السوري، العكوب البلدي. شوف هذا العكوب من جبال الشام، شغلة ولا أروع من هيك. وجايب لك كمان البابونج الأخضر السوري. شم شم والله شم هذا النعنع بس لإلكم، النعنع البلدي السوري، طعم وريحة. وجايب لكم كمان معي طرخوم. هذا الطرخوم خاين يا طرخوم. تعي يا ست البيت، قربي قربي يا ست البيت، شوفي دي، شوفي على ورق العنب، حبة مثل الذهب، طري وحامض. وجايب لكم كمان الفول الأخضر البلدي، اللهم صل على النبي، هذا طعمه مثل القطر. شوفوا لي على الباذنجانات بس هيك، هدول والله الواحد حرام يحفرهم ويحشيهم يا أخي، والله لازم يعني بس للصبابة. شوف شوف لي على حبة البطاطا، شوف هاي بطاطا سورية، شحن طيارة، شيبس خصوصي بس لزبايننا بدار الكرم. وهون ما بخبي عليكم، جايب لكم عوجة، حبة جامبو وطرية طرية مثل الخسة. واخر شي لا تقلي تركي ولا تقلي غيره، الجانرك السوري وبس، طعم ولون وحجم، وعليه عرض، وكله هاد بمحلاتكم، محلات دار الكرم. بكرة أهلا وسهلا فيكم، شرفتونا.